مجمع اللغة العربية الأردني. ننتقل بكم أعزائنا المستمعين إلى تفاصيل دراسة في تحليل الخطاب تنتسب إلى الفضاء البحثي، وتقف على البنية الكبرى الكلية للخطاب وعلى العناصر التي مكنته من تحقيق فرصته التواصلية. نرحب في هذا السياق بالدكتورة خلود العموش، أستاذة اللغة والنحو في الجامعة الهاشمية، لنسلط الضوء على ورقتها البحثية المهمة خطاب جلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين أمام البرلمان الأوروبي، دراسة في تحليل الخطاب. أهلا ومرحبا بك دكتورة خلود، وأسعد الله صباحك. صباح الخير أستاذة عذراء، مرحبا بك وأهلا. حياك الله. نبدأ معك دكتورة مباشرة من الأسباب التي دفعتك لاختيار هذا الخطاب تحديدا دون غيره. شكرا لك أولا أستاذة عذراء على الاستضافة. هذا البحث جاء ضمن فعالية للجامعة الهاشمية اللي هي المؤتمر الدولي الذي يتحدث عن صورة المملكة الأردنية الهاشمية في 100 عام. نعم. وهذا المحور الذي يتناول صورة ملوك الدولة الأردنية أمام العالم. فأنا اخترت خطابا لجلالة الملك ألقاه أمام البرلمان الأوروبي عام 2015، وكان مواكبا لمجموعة من الظروف الداخلية والخارجية، وكان خطابا مميزا وما زال ما زال هذا الخطاب يشكل مرجعية كبيرة بخطاب الدولة الأردنية أمام العالم. نعم، جميل. أهم العناصر التي مكنت هذا الخطاب دكتورة خلود من تحقيق فرصته التواصلية وجعلته كما وصفته ناجحا بكل المقاييس. الحقيقة دعيني قبلا عذراء أن أقف عند مفردات البحث. نعم. أنا في البداية قدمت بمقدمة عن الفضاء البحثي لهذا البحث، واللي هو حقل تحليل الخطاب. هذا حقل جديد وواعد يدرس خطابات الناس وخطابات الساسة وخطابات المصلحين الاجتماعيين وصولا إلى صورة المجتمع. فوقفت عند حد المصطلح وحد المنهج، وما معنى تحليل الخطاب وما معنى تحليل الخطاب السياسي على وجه التعيين. ثم وقفت عند الظروف الموضوعية التي أحاطت بهذا الخطاب، لأن النص ابن سياقه كما يقول علماء النص. صحيح. ثم وقفت عند بناء النص وترتيب الخطاب، وتوقفت طويلا عند استراتيجيات الوهلة الأولى التي وظفها جلالة الملك في خطابه، المقدمات الأساسية التي قادت إلى غرض الخطاب ولبه، لأن لها صلة وثيقة بمقاصد الخطاب. ثم وقفت عند هذه المقدمات بالتفصيل كل، وهي 6 مقدمات. وخامسا وصلنا إلى البؤرة المركزية للخطاب ومحاور الخطاب. تناولت مجموعة من المحاور. نعم، بالضبط. ثم في النهاية وقفنا عند غرض الخطاب وصفوة القول. وكخلاصة أجبنا عن سؤال رئيسي: ما هي الوظائف الإنجازية التي حققها هذا الخطاب؟ نعم. وكيف أمكنه أن يحقق فرصته التواصلية؟ لأن هذا الخطاب ظفر بعناية كبيرة من أوروبا التي وجه لها هذا الخطاب، لأن البرلمان الأوروبي يمثل أوروبا بأسرها. صحيح. وقوطع جلالة الملك بالتصفيق عشرات المرات خلال إلقائه هذا الخطاب. وبعد الخطاب تمخض عن مجموعة من الاتفاقات بين الأردن وأوروبا، لأنه جلالة الملك وضع القضية بوضوح بالغ، وقال لأوروبا ما الذي نريده منها. نعم. فسألتني عن كيف أمكن لهذا الخطاب أن يكون ناجحا في سياقه الذي وظف فيه. نعم. الحقيقة أولا أستطيع أن أقول أنه قد وظف تقنيات التماسك الخطابي ببراعة كبيرة، كالوصل بأنواعه، الاستبدال، الحذف، اتساق المستوى المعجمي بما فيه من تكرار وتضام. خاصة سأتحدث عن قضية التكرار. حين تحدث جلالة الملك عن ضرورة التواصل بين شعوب العالم، قال لأوروبا: عليكم أن تفهموا من نحن. ولذلك أفاض طويلا في جواب السؤال الكبير: ماذا يعني أن أكون مسلما؟ ماذا يعني؟ كررها أكثر من 8 مرات. ماذا يعني أن أكون مسلما؟ لأن أوروبا ترى الإسلام من منظور ما يحدث من عمليات إرهابية. صحيح. فقال لها: الإرهاب شيء والإسلام شيء آخر. ثم إنه قد وظف تقنيات الانسجام الخطابي
ببراعة وهندسية كبيرة، حيث جاء الخطاب ملائما لسياقه من جهة بناء الخطاب، الترتيب. جلالة الملك بنى خطابه على مفتتح كبير، بدأه بالبسملة باللغة العربية. نعم صحيح. ثم شكر البرلمان الأوروبي، ثم تحدث إلى أهالي ستراسبورغ التي تحتضن البرلمان الأوروبي بالفرنسية، ثم عاد وأكمل بقية خطابه بالإنجليزية. أنا اعتمدت طبعا على الترجمة الأمينة للديوان الملكي للخطاب. وبعد ذلك تدرج خطابيا، فالتدرج الخطابي كان رائعا. بنى خطابه بعد المفتتح على 6 مقدمات أساسية، كل مقدمة تفضي إلى التي بعدها. نعم. حتى وصل إلى البؤرة المركزية للخطاب والمحاور الرئيسية. استطاع أن يصل إلى البنية الكلية للخطاب بصورة مقاصدية جميلة جدا، ووظف ما يسمى بعلم تحليل الخطاب التغريض، وهو ربط أبنية النص بأغراضه. ثم إنه اعتمد على الاستراتيجيات الخطابية الملائمة، وعلى رأسها استراتيجيتين. الأولى الاستراتيجية التضامنية، قال بوضوح لأوروبا وبصورة منطقية متدرجة: عليكم أن تقفوا معنا كما وقفنا معكم. وكان بهذا يعني إن أردتم أن يختفي الإرهاب عليكم أن تعملوا على أن يسود العدل، عليكم أن تحلوا القضية الفلسطينية. نعم يعني كان أو يعني جعلهم أمام مسؤولياتهم بالضبط. وأيضا استعان بما يسمى بالاستراتيجية الإقناعية بكل تقنياتها. نعم. ووظف شيئا جميلا جدا نسميه المسكوت عنه في الخطاب، بمعنى أنه كان يورد فكرة ويقول لهم نريد عكسها دون أن يقول ذلك. كان يعرض دون أن يقول ذلك، هذا ما وراء على الخطاب. نعم. بالضبط. كان مثلا يقول لهم الإرهاب يفعل كذا، الإسلام دين السلام، إذن الإسلام لا علاقة له بالإرهاب. وظف فكرة المسكوت عنه بالخطاب بصورة جميلة جدا. وأخيرا استعان بالتعالق الاستعاري وبعض التراكيب الاستعارية الجميلة التي وفق فيها أيما توفيق. وأخيرا بهذه العناصر جميعا بالخيارات التركيبية الصحيحة استطاع أن يفعل الوظائف الإنجازية للخطاب ومقويات الطاقة الإنجازية للخطاب، حتى وصل إلى ما أسميته بالبحث بالفرصة التواصلية. حيث تتلاقى الخيارات التركيبية الصحيحة للمنشئ أو المرسل مع الغرض، مع حاجات المتلقي وما يثير اهتمامه. وبذلك كان جلالة الملك بالفعل قد نجح نجاحا كبيرا. نعم، الطاقة الإنجازية هذا يمكن كان أحد أهم أسئلة أو أحد أهم الأسئلة التي أجابت عليها الدراسة. صحيح. صحيح. دكتورة، كيف أسهمت اللغة تحديدا لغة الخطاب في جعله خطابا عالميا؟ الحقيقة جلالة الملك استخدم اللغة ببراعة كبيرة. وأصلا تحليل الخطاب يعني يمر بمرحلتين. المرحلة الأولى دراسة التصميم النحوي للخطاب، لابد من دراسة التصميم النحوي للخطاب. وهنا نستخدم اللغة، نوظف اللغة. صحيح. نستنطق اللغة للوصول إلى أقصى درجة من المقروئية. فنحن درسنا لغة الخطاب دراسة داخلية عميقة. وأيضا دراسة الفعل الخطابي، بمعنى علاقة المرسل بالمتلقي. والحقيقة صحيح أنهم بيعرفوا الخطاب تعريفات منهجية كبيرة، لكن علينا أن نعترف أن الخطاب وإن كان يتوسل باللغة في غاياته، فإن جوهره في الحقيقة ليس لغويا. صحيح. هو نحن نعتقد أن تحليل الخطاب يعني حقل عبر اللغوي، يعبر اللغة. ولكنه نقول عن الخطاب بأبسط تعريفاته هو مجموعة من النوايا تتحقق بوساطة اللغة. دراسة اللغة جانب، ودراسة الإطار الخطابي من ناحية علاقة المرسل بالمتلقي والظروف الموضوعية التي أحاطت بالخطاب. أريد أن أشير أستاذة عذراء لقضية مهمة. حين درست النص والسياق في هذا الخطاب يعني سلطنا الضوء بشكل واضح على علاقة الأردن بأوروبا. جلالة الملك
حرصة تماما. الاتفاقيات التي بلورتها مثلا اتفاقية برشلونة في عام 77 وثم 95 ركزت كثيرا على القضايا الأمنية. حرص جلالة الملك أن يقول لأوروبا إن التدابير الأمنية وحدها لا يمكن أن تنشئ عدلا وأمنا، لا يمكن، بل لابد أن تبنى على التفاهم العالمي. وبذلك خاطب أوروبا في القضية الأساسية التي تربط بين دول الشرق الأوسط وأوروبا. قال لها إن الأمن والتدابير الأمنية وحدها لا يمكن أن تصنع عدلا وأمنا، بل التواصل هو الذي يفعل، بل الحفاظ على الحقوق الإنسانية وعلى رأسها حقوق الشعب الفلسطيني. نعم. القضية الثانية التي تتصل بالسياق أن هذا الحدث اللي هو لقاء جلالة الملك بأوروبا عام 2015 كان قد سبقه مجموعة من الأحداث السياسية، التحالف الدولي لمكافحة الإرهاب. وعلى الصعيد الداخلي كنا قد شهدنا حادثا مروعا أشار له جلالة الملك بالخطاب اللي هو استشهاد الطيار معاذ الكساسي بهذه الطريقة التي أغضبت وأحزنت الأردنيين، وأشار له بوضوح وقال لأوروبا: نحن قمنا بالرد على داعش، وهذه الرد عبر الطائرات والغارة على مواقع داعش وإعدام ساجد الريشاوي وإلى آخره. نحن قمنا بالرد، فماذا عنكم؟ نعم. أنتم حين صدرت في أوروبا قبيل الحرب العالمية هذه الحركة الأيديولوجية التي تنادي بالكراهية ويقصد النازية، أدى ذلك إلى حرب عالمية. لماذا الآن لا تكون هنالك حرب عالمية؟ لا، هو لا يقول حرب، ولكن وقفة العالم أمام الإرهاب وأمام التخلف وأمام ضياع الحقوق. لماذا لا يقف العالم معنا في هذا العالم الذي قادر أن يوجه بطرف بنانه الدنيا، لماذا لا يقف أمام مسؤولياته؟ صفوة القول أستاذتي، وأحب أن أسمع منك بإيجاز. يعني حري بنا أن يكون خطابنا الداخلي أيضا يعني يقتدي بهذا الخطاب الراقي الرفيع الموجز الموجه القوي الواثق. يعني اليوم هل تجدين من خلال يعني خبرتك في تحليل الخطاب دكتورة خولة أن الخطاب الموجه من المسؤولين إلى الجمهور يرقى إلى هذا المستوى؟ الحقيقة يعني أريد أن أقول من واقع خبرتي كأستاذة لتحليل الخطاب، أنا أدرس مادة تحليل الخطاب منذ سنوات طويلة، ووقفت عند خطابات متنوعة وحللت وطلبتي مجموعة كبيرة من الخطابات، لكنني أقول وبمنتهى الشفافية هذا الخطاب متميز الحقيقة. هذا خطاب متميز بكل المعايير. انتقاء الألفاظ، المستوى المعجمي، التضاد والتكرار، كل لفظة كانت مقصودة وكانت تريد أن تصل إلى هدفها. أقول ليت الذين يتسنمون المواقع، كل المواقع، يعني على المستوى الأعلى والمستوى الوسيط والمستوى الأقل، عليهم أن أريد أن أقول عليهم أن يفكروا طويلا وهم يستعملون اللغة. لأن باللغة نبني الحياة وقد نهدم الحياة. كلمة قد تهدم وكلمة قد تبني، فعلينا أن نحسن توجيه خطاباتنا بصورة تجعل الحياة تستحق الحياة. وهذا ما أنادي به دوما، أن تكون لغتنا أداة للتواصل لا للتناجش والتنازع. أن نجعل الكون مكانا أجمل باللغة. باللغة التي يجب أن نستخدمها اليوم كمسؤولين في بلادنا، وأقصد العربية، أن يكون خطابا يعني يحترم عقول الناس. خطابات الملك سواء في الداخل أو في الخارج بالفعل هي خطابات مميزة. نتمنى أن تحتذى في خطابات المسؤولين اليوم، ونتمنى أيضا أن يرقى دكتورتنا الفاضلة خطاب الناس أيضا الجمهور في منصاتنا، ولا يكون يحرض على العنف والكراهية وغيره. دكتورة خلود العموش، أستاذة اللغة والنحو في الجامعة الهاشمية، وأنت ابنة المجمع البارة، حياك الله دكتورة. وقد ناقشنا معك يعني سلطنا الضوء على ورقتك البحثية المهمة، خطاب جلالة الملك عبد الله الثاني ابن الحسين أمام البرلمان الأوروبي، دراسة في تحليل الخطاب. كل الشكر والتقدير لك. شكرا لك على هذه الإضاءة الصباحية، على الاستضافة. وأدعو من خلال منبرك الجميل هذا أن نوسع في دائرة تحليل الخطاب، لأننا حين نفهم خطابات الناس يمكننا أن نتواصل بصورة أفضل. شكرا لك. كل الشكر والتقدير لك دكتورة. بأمان الله. مع السلامة.